سوينا فيديو جديد، وهذا الفيديو عن اعتذار على السحبة. واريد اقول لكم شغلة قبل لا نبدي الفيديو، لا تنسون لايك واشتراك وتفعيل الجرس. وبس، يلا نبدي. انا اسفة على التأخير هذا، ولو راح يخلص رمضان واني بعدني ما منزله فيديو، فاني خلص اضطريت اكمل لكم سلسلة البنات الاربعة، وهمينة راح استخدم مقدمة واحد من متابعيني، وهمين راح استخدم مقدمة واحد من متابعيني. وخلينا نشوف توقعاتكم انتو، من المقدمة، من المتابع اللي راح استخدم مقدمته؟ فكتبوا لنا على التعليقات توقعاتكم. وبس، لا تنسون اللايك والاشتراك، وبس، باي. اسفة اذا الفيديو كان قصير، اسفة اذا الفيديو كان قصير. المهم، اسفة اذا الفيديو كان قصير. فراح اسألكم سؤال: منو صايم ومنو فاطر؟ الصايم يحط قلب احمر وقلب ابيض، اما الفاطر يحط له بس قلب اسود، اما الفاطر يحط بس قلب اسود. وبس، لا تنسون لايك. وبس، وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسون لايك واشتراك وتفعيل الجرس، وبس، باي.